5 جويلية ان شاء الله، فيه تقريبا 13,000 وحده سكنية اللي راح ننطلق فيها. وهذه السكنات موجهة للمكتتبين اللي كانت عندهم اشكاليات في الملفات نتاعهم، اللي تم القبول الطعون نتاعهم، واخر اخر اخر ملف ان شاء الله راح نطويه في وكالة.